السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم الشريفة فاطمة، والشريف هو الله سبحانه، الشريف هو الله سبحانه، وحنا كلنا شرف الحمد لله، تا واحد ما خطاسو بركة. اليوم جيتكم بواحد النداء ديال واحد السيد داري السفرة. هذاك الشيء باش كنقول لكم انا ديروا لي السفرة، ونعاود نقول لكم ديروا اتاي سميتو 4011، الباكية الصفراء اللي فيها السبع، 3 المعالق كبر، نص يطرو ديال الماء، يطبخ بدون سكر ولا نعناع، يطبخ حتى يولي قاطع، وطفي عليه البوطه وزيد نص يطرو اخر. ملي تزيديه نص يطرو اخر بحال قلتي غتحركيه يتشونجا يبرد. ملي غيبرد ولي هي دافي، غادي باذن الله تعالى وتبارك، باذن الله تعالى وتبارك يبرد، وتشرب الماء ديال الرقية هو الاول، فيه شي بركة ديال الرقية ولا الا كان المهم تشربيه هو الاول على الخوا في الصباح، وتني عليه ديك يطرو ديال اتاي انت كتشربي وانت كدوري، وملي تسالي عاوتاني بقاي كدوري، بقاي كدوري كتمشاي كتشقاي كديري حتى تحسي بالترويعه جالسة. كتقدر تجيك الترويعه وتقيا وكنتي موجده البانيو. ملي كتقيا وتكوني موجده البانيو كيكون تجبد ديك التوكه اللي عندك، ديك السحر اللي عندك، داكشي اللي كاين لداخل كيدور ديك اتاي كيدور معاه في الجسم، في الشرايين ديال الريه ديال القلب ديال هذا، كيضرب الكلاوي كيضرب العينين كيضرب الراس، كيطلع هو الاول واتي كيهبط لتحت. جاتك الترويعه تكون موجده البانيو تقيا في ديك البانيو، ما جاتك شي دير يديك في فمك وتحنى على البانيو بالواقف وخشي قرجتك وطلع، طلع ما يبقى يطلع حتى حاجة. اذا درتي يديك ما بغاش يطلع غتشربي واحد نص كاس هو الاخر ملي تبغي تقيا، شربيه وقبل ما تسرطيه هو باقي هابط هنا، وانت كديري يدك كتجريه يطلع. ملي كتجري هذيك اللي هابط القرجوطه كيتحالفوا من المعدة، ملي كيتحالفوا من المعدة كتلوح هذاك الشيء اللي عندك في المصارين ديالك وفي المعدة كتقيه. يعني هذيك اللي كنكونوا عندنا كنقولوا عندنا الجرثومه في المعدة، عندنا بومزوي، راه الجرثومه هو التوكل ولا شي تصممات كليناها بيدينا ولا من الثلاجة ولا هذا. وهذيك بومزوي راه كيجي من الجن والسحر. كتقيا واحد كتقيا سيمانه 10 ايام 12 يوم علاش قديشي كدرتي هذيك 4 ايام 5 ايام سيمانه كترجع تقيا. ما نقول لك عام، ما نقول لك عامين، ما نقول لك 3 سنين تيبقى يطلع لك هاتي صافي. كاين اللي كيكون واخا كيتقيا التوكل كيكون عنده خدام السحر كيعاود ليه. كاين اللي كيتقيا واخا كيتقيا التوكل كيبقى ليه الجن، الجن خاصو يتحيد التوكل ويتحيد الجن ديالو معاه. واخا هاد السيد تقيا بالوصفه وتقيا الحجر، انا غادي نوريه لكم. درتو في يدي كتقاب ليا يدي وما تهرش، تاكدت بان راه حجر وفرتات. ما فهمناش هاد العجب، مسكين ضرب ليه القلب، سراح العرق في يدو والو. قالوا له القلب عندك تيوقف، داروا سكانيرات ما خلاو ما داروا تخطيط ما خلاو تلفازات ما خلاو حتى حاجة، كيقولوا له هادشي ديالك غريب. القلب ديالو قال لك كيبقى يبقى تيوقف. كيتقيا داكشي بحال الكركاع، هو توكل رطب بحال البيض وين مفروز بحال الكركاع، يعني التوكل كيطلع مكبس ومعاه الحجار. انتما غتشوفوا هادشي غريب. الله اعلم الا كان انتقم منه شي واحد راه المصير ديالو حشومه مع الله، حشومه مع الله. انتقموا بالضرب بالمعيار، دعيه للمحكمة ديال السماء ديال الله. ما ننتقموش بالتوكل والسحر. راه ملي كان يكبر الانسان ولا كيمرض ولا كيدير وليداتو وكيجي يقول ندمت كيكون فاتو الحل، كطلب مني المسامحة مني ولا من هذاك اللي وكلتيه، واخا كنسمح لك ولا كيسمح لك هذاك. يعني من الله ما كيبغيش الشرك، ما كيبغيش يظلمي روح فيها، الروح كطلع وتهبط والجسم كيسوى مع شنو عند الله. راك ظلمتي واحد الحاجة خلقها الله تعالى، واخا كيسمح لك الانسان الله ما كيسمحلكش. انا كنطلب منكم ما تبقاش تنتقموا بالسحر ولا بالتصممات ولا بشي حاجة، ولا شي وحده كراها على شي واحد، ولا شي واحد كرا شي وحده على شي واحد، ولا شي واحد كرا على شي عائلة ولا هذا، وعطاك الفلوس وقال لك سيري وكلية لي، سيري لحيه في الخلا وقول له كلتو له ودي ديك الفلوس، من حيث هو ما ظن. قرر يدمر الروح، هذيك الفلوس اللي ديتيها ليه في داك الشيء حلا عليك الله، واللي وكلتو له صافي. وإلا قديتي تقولي لديك السيد ردي بالك من فلان، وعهد الله بينا وبينك راه بغا يوكلك، كاع ما تقول ليه انا كنت غنجيبو لك راه غيوكلك، كما داروا لواحد السيدة عطاوه له وعطاوه فلوس صحيحه وقالوا وكلوا فلانه، وفلانه راه واصله ماشي، مشى عندها خوها في الطواليط وقال لها فلانه راه فلان بغا يوكلك، قالت لي خرجي من ديك الخدمة، خرجي خدمة غير بسيطة بديك 30,000 في الشهر وتدويره وصافي. قالت لي خرجي ماشي، نقذها هي لاباس عليها، دارت لي مشروع نقداسو، نقدها عفوا نقداسو. الشي الخارج يدير تا واخا يعطيك حتى 40 مليون وغتمشي تدمر الروح تقتلها عرق بعرق، غدا يوم القيامة باش غترجع لك ديك 40 مليون. اتقي الله اختي اللي كتكرا، واتقي الله اخويا اللي كيتكرا. اليوم جيتكم بفيديو ديال الحجر اللي تقيا السيد، ولا يعرف هذا الحجر منين كيطلع ومنين جا يعطينا الجواب ديالو. وحسبي الله ونعم الوكيل هاد الناس اللي كيبكوا الناس. وجزاكم الله بخير اللي ما كنتو هاد الفيديو منين وصلكم بارطاجوا بعضياتكم باش يعم الفائدة وباش يهزوا هاد الوصفة، ورحمنا على الوالدين. وكنعطي لكم هاد الوصفة في سبيل الله بالرحمة الوالدين والصحة ديالنا، دعوا معنا بالصحة لنا وليكم، والله ينصرنا وينصركم على الحق، والله يهدي جميع المسلمين، والله يهدي اللي كينتقب بالتوكل ملي كتكبر غادي ندم. اتقي الله في اختك المسلمة واتقي الله في خوك المسلم. الا كنتي مثلا كتشعوذ راه غتكبري وغتندمي، النهار اللي كتقول شبعت الفلوس وغنحبس، ديك الجنون كينتقموا منك ومن وليداتك ومن الزوج ديالك، وديك الفلوس كيرجعوا مرض وريبه. اتقيوا الله اخويا اخوتنا بعضياتكم، والله ينصرنا وينصركم على الحق، والله يهدينا ويهديكم، والله يرحمنا ويرحمكم، والله يشافينا ويشافيكم، والله ينصر محمد السادس وينصر وليداته والاسرة الملكية ويشافيه ويشافينا، وينصر السلطة ديالنا اللي كيوقفوا معنا ويوقفوا على بلادنا ويحمونا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. هذا واحد السيد كلا التوكال ومرض ليه القلب وحاروا فيه الطبه وكيوقف ما كيبقاش يضرب مزيان، وكيتقيا الحجر وكيتقيا الهبر ديال التوكال بحال الكركاع. دابا تشوفوه، حسبي الله ونعم الوكيل، مع شكون اللي ياكلو مسكين وتقيا داكشي وجا عندي حتى للدار وراني داكشي. هانتوما شوفوا الحجر تقياه مع التوكال، ها هو شوفوا الحجر، شوفوا الحجر، شوفوا الحجر، ها انت شوف، شوف ها انت كنبزطو بيدي ما كيتهرش، ها هذا راه يدي، ها ضرني في يدي كاع الحجر ديال بصح، شي يدي تقبس، ها فين هو صبعي، ها شوف شوف دري الثقبه في صبعي، شوف خليها في صبعي وما تهرش، الحجر ديال بصح. شوف باش كنقول لكم انا الاستفراغ راه مزيان. هذا الحجر واش جا من الكلاوي، واش جا من المرارة حبابي، وما عرفناه منين جا هذا الحجر، تقاب ليا يدي وما تهرش. يعني ديك الاستفراغ كيعاون بزاف ديال الامراض. باش كنقول لكم انا اللي حاكم فيديو كنقول لكم ديروا الاستفراغ راه كيعاون. شوف شحال ديال الحجر وشي توكل اخر كيتفرتد داير كالقرقع. يلا ادعوا مع هذا السيد جزاكم الله بخير. اللي وصل عنده هذا الفيديو يبرطاجي ويدعي مع الدعوة ديال الخير. القلب ديالو ما لقاوليش الحل، داروا له تسريح العرق في اليد والو، مني داروا له l'IRM قالوا له عندك القلب ما كيخبطش مزيان كيتوقف. يعني داكشي غريب، ما هو ديال عملية، ما هو ديال الدواء، ما هو. كنطالبوا منكم وجزاكم الله بخير، والله يشافينا ويشافيكم. اللي وصل عنده هذا الفيديو يدعي معاه بالشفاء. والسلام عليكم.